السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصفة للسعال. كان عندنا وصفتين. الوصفة الأولى كنشدو الشريحة وكنحلوها، كنديرو فيها الثومة وكنفوروها في الكسكس وكنزيدو لها شوية زيت العود. كناكلو 3 د الحبات قبل النوم، كنتغطاو. هذا السعال المزمن. الوصفة الثانية كنفورو الثومة اولا كنسلقوها بالقشره ديالها، وكنزيدو لها ربع ملعقه ديال حب الرشاد، ربع ملعقه ديال الزعتر المطحون، وشويه ديال الملحه، وواحد البيضه، وواحد الملعقه ديال زيت الزيتون. كنخلطو 3 ديال الفصوص ديال الثومه مع البيضه او 4 ديال الفصوص، كنزيدو لهم داك الزعتر وحب الرشاد، شويه ديال الملحه والزيت العود، وكنديروها في المقله اللي ما كتلصقش، وكناكلوها كطيب. كناكلوها بلا خبز بلا والو، كنضغطو ديك الساعه.